ادعوا أنهم المهدي المنتظر، فأججوا ثورات وأسسوا دولا في بلاد المغرب. المهدي المنتظر لدى المسلمين هو مخلص البشرية من الآثام والذنوب في آخر الزمان، وقد تم توظيف شخصيته في تاريخ الدول الإسلامية، إما الإضفاء الشرعي على الحكم وتقويته، أو من جانب المعارضين الذين يحاولون إسقاط الدول في سبيل بناء دولة أخرى جديدة. فكثيرا ما تجد الأفكار التي تحمل صبغة دينية أتباعا لها ومريدين، ويستغل من ينشرونها قدسيتها ومركزيتها في الخطاب الإسلامي، فتكون بذلك مطية نحو تحقيق مآرب سياسية واجتماعية. وعلى غرار باقي أقطار العالم الإسلامي، ظهرت المهدوية في المغرب الأقصى ووجدت لها تربة خصبة أفرزتها الصراعات السياسية والدينية التي عرفتها المنطقة، فظهر أكثر من مهدي في كل فترة حكم. وفي هذه الحلقة سنسلط الضوء على بعض الشخصيات في المغرب التي ادعت المهدوية. عبيد الله المهدي، مؤسس السلالة الفاطمية. أول من لقب عبيد الله بالمهدي هو أبوه محمد بن جعفر في آخر أيامه، قائلا له: أنت المهدي وتهاجر بعد هجرة بعيدة وتلقى محنا شديدة. فلما اشتد طلب العباسيين له، فر من الشام إلى الإسكندرية، ومن هناك إلى سجلماسة في المغرب، حيث استغل عبيد الله فكرة المهدوية والطابع القدسي التي تحمله في قلوب المسلمين من أجل جذب الجماهير والالتفاف حوله، ليبايع بالخلافة سنة 295 هجرية. فانتشرت مبادئه، ونجح في تأسيس دولة أمتدت حدودها إلى طرابلس وصقلية، واتخذ من مدينة المهدية التي بناها في المغرب عاصمة لدولته. دامت خلافة عبيد الله المهدي 24 سنة، حتى وفاته سنة 322 هجرية. المهدي بن تومرت، مؤسس الدولة الموحدية. بعد عودته من التتلمذ بالمشرق، بدأ ابن تومرت يدعو إلى المهدي ويشوق الناس إليه، فلما أدرك أصحابه فضيلة المهدي ادعى ذلك لنفسه وقال: أنا المهدي المعصوم، أنا أحسن الناس معرفة بالله ورسوله. وغير نسبه الأمازيغي إلى نسب الحسين بن علي حفيد النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فألزم الجميع بالاقتداء به وبأفعاله وقبول أحكامه الدينية والدنيوية، وتفويض الأمر إليه في كل شيء. فاعتكف بمسجد تنم الذي بناه ليشرع في نشر هذه المبادئ والأفكار على شكل خطب ومؤلفات، وفرض على أتباعه قراءة جزء منها كل يوم بعد صلاة الفجر، وأدخل إلقاء خطبة الجمعة باللغة الأمازيغية حتى يسهل استيعابها من طرف مختلف الشرائح الاجتماعية. ولولا إصابته البليغة التي أدت إلى وفاته في معركة البحيرة التي هزم فيها الموحدين، لكان ابن تومرت أول سلاطين الدولة الموحدية. مهدية الماسي، التي كادت تعصف بالدولة الموحدية. هو محمد بن هود بن عبد الله السلوي، أصله من أهل مدينة سلا، شهد فتح مراكش مع عبد المؤمن بن علي الكومي، وكان مناصرا للدولة الموحدية في بداياتها، قبل أن يفارق عبد المؤمن في رباط ماسا. هناك أطلق الأخبار عن أنه المهدي المنتظر، وناصرته قبائل عدة في دعوته من أهل سجل ماسا ودرعا وقبائل دكالة وتمسنا. ويرجع أحمد عزوري في كتابه رسائل موحدية أسباب هذه النصرة إلى سهولة تقبل الناس لفكرة المهدي، وكذا عدم الرضا عن الحكم الموحدي والسعي إلى تحطيمه قبل قيامه. حتى استغل الماسي انشغال عبد المؤمن بمحاربة المرابطين لنشر دعوته التي ذاع صيتها في كل أقطار المغرب دون فاس ومراكش، كما جاء في كتاب الحلل الموشية. وما يظهر قوة شوكة ثورة الماسي أن عبد المؤمن أرسل حملتين من أجل محاربته، فكان مصيرهما الهزيمة، ما اضطر معه عبد المؤمن إلى حشد قوات ضخمة، وقتل الماسي بعد معركة ضارية سنة 1148 ميلادية. الفقيه الثائر ابن أبي المحلي هو أبو العباس أحمد بن عبد الله السجلماسي العباسي الفيلالي، المشهور بابن أبي المحلي. ولد في سجلماسة سنة 967 هجرية. ساهمت تنشئته الأسرية ورحلاته خصوصا إلى فاس
في نبوغه العلمي الديني وأسس زاويته في وادي الثورة، وهناك كثر أتباعه من الشيوخ والفقهاء، وذاع صيته في بلاد المغرب. ادعى ابن أبي المحل المهدوي مطية لإضفاء طابع الشرعية على ثورته السياسية ضد السعديين من أجل تأسيس دولة الخلافة الإسلامية، مستغلا كذلك الأوضاع الاجتماعية والاقتصادية والسياسية التي تعيشها دولة السعديين بعد وفاة المنصور الذهبي. ولم يقتصر ابن أبي المحل على ادعاء المهدوية فحسب، بل حاول الربط بين ظهور المهدي المنتظر واستمرار الحكم العباسي، وأن المهدي من ذرية العباس، وذلك من أجل أن يمنح نفسه نسبا يمتد إلى الرسول محمد. شن ابن أبي المحل حملات عسكرية عديدة ضد سلطان السعديين زيدان الناصر بن أحمد، توجه بدخول مراكش منتصرا واستقر فيها، وهناك أسس دولته واتخذ مراكش عاصمة له، وعمل على إصدار عملته الخاصة. تشير مصادر عدة إلى أن حكم ابن أبي المحل الذي دام 3 سنوات اتسم بالعدل والأمن والاستقرار قبل أن يسقطه زيدان الناصر، مستندا إلى أبي زكريا يحيى بن عبد الله أحد الفقهاء من عرشه والقضاء عليه سنة 1022 هجرية. محمد بن سليمان الجزولي بين الصوفية والمهدوية هو أبو عبد الله محمد بن سليمان ابن أبي بكر الجزولي السملالي، وإليه تنسب الطريقة الجزولية في التصوف. استفاد الجزولي من المناخ الفكري المتسم بالتشبع بالغيبيات في القرن العاشر الهجري، والذي أفرزته الفوضى السياسية والانهيار الاقتصادي في بلاد المغرب، فكثر بذلك الإفتاء حول علامات الساعة المرتبطة بظهور المهدي من ادعائه المهدوية وتأسيس طريقته في التصوف، مستفيدا أيضا من باعه ومكانته في العلوم الدينية. تمكن الجزولي من تجييش الأفكار ومشاعر الناس وكسب ولائهم، وهذا سيكون سبيلا نحو خلق تمرد ضد الدولة وتحميلها مسؤولية ما يعانيه المغاربة من محن، معتمدا من جانب آخر على تضعضع دور الفقهاء في إحياء تعاليم الدين والعقيدة. وكان الجزولي وفق محمد جنبوب في كتابه الأولياء في المغرب أول من فتح طريقته لاحتضان المقاومة المسلحة والشعبية بصورة جماعية وتلقائية في المغرب. غير أن محافظ مدينة أسفي لم ترق له هذه الدعوة، وبذلك اتجه نحو وأدها قبل انتشارها، فلم يجد سبيلا إلى ذلك إلا تسميم الجزولي في منطقة سوس سنة 870 هجرية. غير أن ثورة الجزولي استكملت على يد تلميذه عمرو بن سليمان الشياظمي. تراث هذه الزاوية الماتعة هي الزاوية الجازولية، حينما رسخت تراث الشيخ أهدي لأسراري ولسان حجتي وعروس مملكتي وإمام حضرتي. هكذا ارتبطت المهدوية في المغرب بالتمرد والثورة ضد السلطات السياسية، واستغلال الأوضاع المعيشية والسياسية والاجتماعية، واللعب على الوتر الديني للمغاربة في إضفاء الشرعية على حركات أدى بعضها إلى تأسيس دول ومحاولات أخرى أجهضت في بدايتها أو منتصف طريقها، في حين تحولت حركات إلى منهج وطريقة صوفية.